بيده ملكوت كل شيء إليه ترجعون أما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون يستطيعون نصرا وهم لهم جند محضرون أولم ير الإنسان يستطيعون نصرا وهم لهم جند محضرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون ظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين نعمره نكسه في الخلق أفلا يعقلون ما جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون عليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وامتازوا اليوم أيها المجرمون سلام قولا من رب رحيم لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله
قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها مهتدين وإذا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون बोलना मत साथ नहीं पड़ता चलिए وأهلهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وإن كل لما جميع لدينا محضرون أولم يروا أنا خلقناهم من نطفة أولم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون لا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون إني آمنت بربكم فاسمعون إني إذا لفي ضلال مبين أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون
فاتبعوه لنرجمنكم ولا مسنكم منا عذاب أليم. चलिए आगे. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. गुन्ना मत तो करते ही नहीं. चला आगे. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. لينذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. تنزيل العزيز الرحيم. على صراط مستقيم. إنك لمن المرسلين. पढ़िए. والقرآن الحكيم.